السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهلا بكم زملائنا الأعزاء، أخباركم إيه؟ موضوع هذا الفيديو عن الانترفيو، إزاي تكون مجهز نفسك ليها ومحضر لها. سبب الفيديو ده الحقيقة كان موقف حصل في أحد المرات وأنا بشرح لكورس كده لمجموعة من الزملاء، فعند نقطة معينة وأنا بتكلم عن المضخات فوجئت بواحد من الزملاء، لقيته طلع في وسط المجموعة كده وفجأة لقيته بيقول أيوه يا عشان كده. طبعا الموقف لفت نظرنا، بنبص ايه يا ابني، مين ده، في ايه؟ الراجل راح بدأ بقى، اصل حضرتك دلوقتي الحتة اللي انت بتتكلم فيها دي كانت سؤال اتسألته في احد المقابلات، والمهندس سألني الجزئية دي وكانت اجابتي عليه كانت اجابة انا كنت مقتنع انها اجابة صحيحة، لكن فوجئت ان المهندس بيقول لي لا وابقى ارجع ليها. معرفتهاش الا وانت بتتكلم دلوقتي عن المضخات، وهقول لكم السؤال ده واحنا بنتكلم عن اسئلة الهيدروليك بتتسأل ازاي وايه هي الاسئلة اللي فيها. طبعا هنا الفيديو ده مش الغرض منه ان اقول لك بقى اسئلة المقابلات التقليدية، حضرتك شايف نفسك فين بعد كام سنة. السؤال ده بالذات اوعى تكون اجابتك فيه والله انا شايف نفسي مدير الصيانة ولا مدير المصنع، عشان لو انت ان شاء الله بتتكلم كده في المقابلة مع مدير المصنع ولا مع مدير الصيانة، اللهم الا ان يعني هتكون الاجابة المعلم مبسوط منك ومش عايز يشوف وشك تاني يعني. طيب بداية لازم تبقى فاهم وانت رايح انه في اسئلة من نوعين، نوع اسمه اسئلة مفتوحة واسئلة مغلقة. الاسئلة مغلقة يعني اسمك ايه، فوائل او احمد محمد، اتخرجت سنة كام، كلية ايه، درست ولا ما درستش. دي اسئلة كده بدايات عشان تفتح بس الموضوع وتقرب الدنيا. بعد كده في نوع تاني من الاسئلة المفتوحة اللي هي بقى يعني هتسرد فيها وتحكي فيها، انت درست ايه او خدت ايه او تعرف ايه يعني عن الهيدروليك. هتقول له والله درست مثلا في الترم الاول هيدروليك والترم الثاني نيوماتيك، او درستهم كلهم في ترم واحد، يعني ايا كان انت درست الموضوع. طب تقدر تقول لنا كده ايه الفروق الاساسية او الرئيسية في بين الهيدروليك والنيوماتيك؟ فباختصار على طول دراسة الهيدروليك بتهتم او بتدرس حالة السوائل، اما النيوماتيك اللي هي الغازات فالوسط الاساسي والناقل للقدرة فيها هو الجازز او الهواء. طب في فروق بينهم يعني في الضغوط او في التشغيل؟ طبعا نظرا لان الهواء قابل للانضغاط فده معناها ان هو بيحد من قدرته على ان هو ينضغط بشكل كبير، فاخر حدود لانضغاطه هي في النيوماتيك 8 بار. طيب في الهيدروليك الحد الاقصى للتعامل في دوائر الهيدروليك حتى 200 بار 300 بار حسب المضخات اللي هتستحمل معايا في الدايرة، وممكن توصل الضغوط لحد 500 بار و700 بار في بعض المضخات الخاصة بدوائر الهيدروليك. طيب تقدر تقول لنا كده ايه اللي انت درسته في الهيدروليك مثلا؟ بداية لازم يبقى عندي بادئ الحركة برايم موفر، وده ممكن يبقى ديزل انجن او يبقى الكتريك موتور، ثم بعد كده ده بينقل الحركة الى المضخات الهيدروليكية بتعمل على تحويل طاقة الحركة إلى طاقة هيدروليكية، فتبدأ هي تضخ الهيدروليك أو الزيت إلى الدايرة بتاعة الهيدروليك. بيطلع الزيت منها إلى مجموعة من الصمامات، ليه؟ عشان تبدأ تعمل كنترول على دايرة الهيدروليك. طب الكنترول على إيه؟ تحديدا على 3 نقاط أساسية. أنا عندي إيه في دايرة الهيدروليك؟ عندي الزيت ده طالع بإيه؟ طالع بكمية محددة، فيبقى دي فلو، يبقى تدفق، يبقى أنا عندي صمامات تتحكم في هذا التدفق، يبقى فلو كنترول فالف. ثم بعد كده عندي صمامات تتحكم في الضغط بتاع هذا الزيت اللي هيقابل الأحمال، فيبقى البريشر كنترول فالف، صمامات التحكم في الضغط. ثم بعد كده أنا مرة عايز أمشي الزيت في الاتجاه ده أو أمشيه في الاتجاه التاني، يبقى أنا عندي صمامات للتحكم في الاتجاه. طيب بعد ما اتحكمت في الزيت في البريشر والفلو والدايركشن، يبقى أنا محتاج أعمل إيه بقى؟ خلاص أوديه بقى إلى
المحطة النهائية اللي هتبدأ تستخدمه. والمشغلات عندي على الأغلب في معظم المعدات نوعين، يا إما مشغلات تشتغل حركة خطية زي الهيدروليك سيلندر، أو مشغلات تشتغل حركة دورانية أو دائرية زي الهيدروليك موتور. وطبعا المنظومة لا تخلو من وجود بعض الأكسسوارز اللي هي زي الزيت والهوزز والتانك والأكسسوري بقى بتاعت التانك نفسها إلى آخره. يبقى ده إجابة كده باختصار، أنت لميت ذهنك ولميت الإطار العام لدوائر الهيدروليك. طيب تقدر يا باشمهندس تكلمني كده عن بعض المضخات؟ كلمني بتفاصيل كده عنهم، إزاي تقسمهم؟ هل سمعت عن حاجة اسمها variable displacement pump ولا fixed؟ هل سمعت عن open loop pump أو closed loop pump؟ فأنت هتبدأ تاني بتقول والله إذا كنا هنتكلم عن تقسيمة المضخات من حيث طريقة عملها، يعني هي بتشتغل ازاي، فهي زي ما قلنا باستخدام تروس او باستخدام الريش اللي هي الفان بامب او باستخدام البستون، يبقى هي البستون بامب. اذا اتكلمنا من حيث الازاحة ففي عندي تقسيمتين، في عندي مضخات ثابتة الازاحة، في عندي مضخات متغيرة الازاحة. يعني ثابتة الازاحة تعطي فلو تدفق ثابت لا يتغير، أما متغيرة الإزاحة فهي تعطي فلو متغير مع الوقت حسب حالة السيستم أو الدايرة، فممكن تدي لك الماكسيمم فلو وممكن تدي نص الفلو وممكن ما تديش فلو خالص، ده حسب طبيعة الميكانيزم اللي راكب على هذه المضخات. طب يعني مثلا كده يعني الجير بامب تعتبر من ايه، فيكسد ولا فاريبل؟ هو في حاجة تبين يعني او تأكد انها فيكسد او فاريبل؟ يعني اقدر اعرفها؟ هي حضرتك باختصار الفكرة انه اذا عندي امكانية ان الغرفة بتاعة الزيت او اللي تحمل الزيت في إمكانية إن أنا أغير من قيمة الحجم الهندسي بتاعها، يبقى في هذه الحالة هذه المضخة متغيرة الإزاحة. أما لو حجم الغرف دائما ثابت ولا يوجد مجال لتغييره، يبقى في هذه الحالة حضرتك هذه الطرمبة تعتبر فيكسد ديسبليسمنت. يعني على سبيل المثال المضخة الترسية هي عبارة عن الفراغ اللي بين الأسنان. طب الفراغ ده هل في إمكانية أن يتغير حجمه بقيم مختلفة؟ لا، ده هو يا إما يبقى متفضي فك التعشير أو يبقى مليان بسنة في مسألة في مرحلة التعشير، يبقى بالتالي ما عنديش إمكانية أن الحجم الغرفة نفسه يحصل فيه يزيد ويقل. طب الفان بامب لا، الفان بامب فيها حاجتين الحقيقة، فيها جزء منها ممكن يبقى ثابت الإزاحة وفيها جزء تاني ممكن يبقى متغير الإزاحة. يعني إيه متغير الإزاحة؟ يعني الغرفة أو الحجم الهندسي للغرفة ممكن يتغير مع الوقت حسب حركة الكامة الخارجية بتاعتها. تمام كده؟ طيب هل البستون بامب ثابتة ولا متغيرة؟ والله في نوعين من هذه المضخة. ممكن إذا كانت زاوية الميل بتاعة البليت اللي موجود عليها الطلمبة ثابت في مكانه ولا يتغير ولا يتأرجح، فيبقى في هذه الحالة هذه المضخة تعتبر ثابتة الحجم الهندسي. يوم قال لك السواش بليت قصدك الثابت ده فيه، تقول له لا، السواش بليت في الطرمبة الفاريبل ديسبليسمنت. كلمة سواش أصلا معناها إيه؟ متأرجح. فإذا كان البليت ثابت يبقى مش متأرجح، يبقى ده بليت وخلاص ثابت والبساتم بتتحرك عليه، إذن ليس هذه طرمبة متغيرة الإزاحة. يبقى الطرمبة حتى لو هي بستمية تعتبر ثابتة الإزاحة. ليه؟ لأن البليت ثابت. أما إذا تغير زاوية البليت فهي في هذه الحالة تجعل المشوار أو الاستروك بتاع البستون متغير، وبالتالي كمية الحجم الهندسي الذي تحمله هذه الطلمبة وتضخه أثناء الدوران بتاعها يكون متغير، وبالتالي تعتبر هذه مضخة متغيرة الإزاحة. ماشي كده تمام؟ طيب قول لنا كده ايه هي المواصفات العامة لما احب اوصف مضخة، بنوصفها ازاي او بنتكلم عنها ازاي؟ اول بند واهم بند بيتم توصيف المضخة عليه هو الجيومتريك فوليوم او الحجم الهندسي. وهذا الحجم الهندسي باختصار هو عبارة عن مقدار ما تعطيه المضخة لما عمود الدوران بتاعها يلف
لفة واحدة فقط. طيب يبقى الحبة اللي هيطلعوا دول يا اما اوصفهم بالسنتيمتر مكعب او السي سي. قصدك لتر بير مينيت؟ انا بسمع ان الطلمبات بتتقال عليها لتر بير مينيت. حضرتك لتر بير مينيت هنا لما ابدا اخد المضخه واروح موصلها بالكتريك موتور، وهذا الموتور بيدور بعدد لفات في الدقيقه، فيبقى بعدد اللفات اللي هتدور بيها الطلمبه في الدقيقه الواحده مضروبا في الحجم الهندسي اللي الطلمبه بتطلعه في خلال لفه واحده. طبعا لما اقسم الرقم ده على 1000 ده هيديني الوحده المطلوبه باللتر بير مينيت. يعني حضرتك لو قلت لي المضخه باللتر بير مينيت يبقى لازم تقول لي هي بتدور عند كام ار بي ام. لكن لو قلت لي ان المضخه بالحجم الهندسي بتاعها بالسي سي او الجيومتريك فوليوم بالكذا سنتيمتر او كيوبيك سنتيمتر، شكرا كده انا مش عايز معلومه تانية. يعني كده حضرتك كده معاك معلومة كاملة تقدر تشتري بيها المضخة. لكن لو هتروح تسأل على مضخة باللتر بير مينيت يبقى لازم ترفق معاها معلومة عند كام ار بي ام، عشان الراجل اللي انت هتشتري منه المضخة هيبدأ يستعمل الرقمين عشان يرجعها للحجم الهندسي، وبالتالي يبدأ يروح يجيبها لك من المخزن. طب بند الضغوط يعني في الطلمبات اخباره ايه مثلا؟ حضرتك الضغوط دي الشركات المصنعة للمضخات هي اللي بتحددها. هو بشكل عام المضخات الترسية في رينج 200 بار، يعني قد تزيد أو قد تقل حسب بقى الحجم الهندسي بتاعها وحسب الشركات المصنعة ليه. أما الفان بامب ففي نوعين ستاندر منهم في السوق كتير، اللي هو بتشتغل لحد 170 بار و210 بار. برضو قد يكون أكتر من كده أو أقل من كده حسب كتالوجات الشركات، يبقى في هذه الحالة بنراجع. أما البيستون بامب فهي في حدود ال 350 بار أو 400 بار، وده يعني الشائع لهذه المضخات. عظيم عظيم. يعني أقدر دلوقتي ألخص كلمتك إن الطلمبات بتدي يا إما 200 بار لو كانت ترسية أو بتدي 300 بار لو كانت بيست 100، صح كده؟ تمام معاك؟ فهنا تخلي بالك كده بدأ المهندس هيعمل لك بقى مطبات في السكة، فيتهدي يتعدي. فلو انت بقى فاهم وراسي صح تقول له حضرتك لا استنى، انا ما قلتش الطلمبات بتدي ضغوط. الله، مش انت لسه قايل الطلمبه الترسيه بتشتغل لحد 200؟ ايوه يا فندم، انا قلت تشتغل حتى 200 بار، لكن ما قلتش بتدي 200 بار. انا ما تخلينيش اقول كلام ما قلتوش. ازاي يا ابني؟ ما تفهمني، هي مش الطلمبات اصلا عشان تدي ضغط؟ لا يا فندم، الطلمبات لا تعطي ضغطا في الدائره. وهو ده بقى السؤال اللي كان صاحبنا قال عليه. عشان كده لازم تبقى فاهم هذه المعلومة بشكل كويس جدا. بقول لك ان المضخات هل هي بتعطي تدفق فلو، ولا تدفق زائد بريشر وفلو، ولا بريشر فقط؟ فمعظم الناس تقول لك او تميل الى بريشر وفلو، يعني هما الاثنين، يعني ما هي بتاعت كده يعني. فلما تيجي تسأله تقول له هي الطلمبة تدي ضغط فعلا؟ طب افرض ان الدايرة في معدة مثلا شغالة بدون تحميل، يعني فورك ليفت مثلا بيرفع الحمولة بتاعته الواحد طن، فالطلمبة هتشتغل على الفول لود بتاعها، هتدي لك 100 بار بتوعها، مش كده؟ طب ولو الفورك ليفت طالع فاضي كده ونازل فاضي، هيقول لك لا لو سمحت حملني الاول عشان ما ينفعش اطلع وانا فاضي. تاكسي هو هيقول لك ما اروحش المشوار ده وارجع فاضي المشوار. لا يا عم، انت هو ملوش دعوه، ده هو يطلع فاضي يطلع مليان حسب ما انت بتحط له الحمل. هنا بقى الضغط بيتحدد قيمته على حسب ايه؟ حسب اللود اللي انت بتحطه، حسب الريزيستنس، حسب المقاومات اللي في السكه. يبقى الطلمبه على عينها وراسها، لقيت احمال هتشيلها، ما لقيتش احمال هتطلع برضو، مش هتقول لا. وبالتالي هنا لازم تاخد بالك من هذه التركات الصغيرة. ماشي كده تمام؟ انت حضرتك ذكرت لي صمامات، قلت لي 3 انواع. هم فعلا 3 انواع؟ يعني كل الصمامات الهيدروليك 3 انواع؟ لا، هم حضرتك هم 3 عائلات. عائلات الصمامات
البريشر كنترول فالف والفلو كنترول والدايركشن كنترول. زي ايه كده؟ مثلا في عيلة الضغط فيها على سبيل المثال البريشر ريليف فالف، وده الرئيسي في هذه العيلة، ثم بعد كده البريشر سيكونس فالف اللي هو صمام التتابع، ثم الريديوسنج فالف، ثم كاونتر بالانس، ثم بريك فالف. طيب ايه الفرق بين الريليف والريديوسنج؟ حضرتك البريشر ريليف فالف هو عبارة عن صمام بيعمل على حد او وضع قيمة للحد الاقصى اللي الدايرة ممكن توصل. يعني الدايرة مثلا هتشتغل على 100 بار، بظبط الريليف على قيمة اعلى شوية وليكن 120 بار، فأقصى ضغط في الدايرة المفروض لن يزيد عن هذه القيمة اللي هي 120 بار. أما الريديوسنج بيعمل على حاجة اسمها تخفيض الضغط في الدائرة. يعني مثلا أنا عايز في الدايرة 100 بار، بس في جزء من الدايرة عايز امسكها بس بضغط يكون محدود بحيث ما يكسرش المنتج او ما يكسرش الخامة او الحاجة اللي انا ماسكها. فيبقى هنا في هذه الحالة بعمل ريديوسنج او بستخدم الريديوسنج فالف، وده يعمل على تخفيض جزء من الدائرة، فياخد جزء من الدائرة هو اللي يخليه عند ضغط معين، والباقي شغال على 100 بار 150 بار اقصى قيمة ليه حسب ضغط الريليف اللي موجود في الدايرة. الريديوسنج هو الصمام الوحيد اللي يختلف عن بقية صمامات عائلة الضغط. يختلف عنها في ايه؟ ان هذا الصمام بيكون دائما نورمال اوبن. الريديوسنج يعني بيسمح بمرور الزيت، لما الضغط يزيد بيقفل فيمنع مرور الزيت. اما الريليف فيفضل مقفول، ولما الضغط يزيد يفتح فيمرر الزيت الى الخزان. طيب ايه امثله للزيوت اللي بتبقى شغاله في الدواير؟ هي حضرتك الزيوت الهيدروليكيه اللي هي الستاندر في شغل الهيدروليك هو زيت 37 او 46 او 68. ايه 68 ايه؟ طيب اكوردنج للايزو في جي 68 سنتي ستوك او الاس اي يونت اللي هي ملي متر سكوير على السكند اللي انت بتتعامل بيها في المصنع كل يوم. طب تفتكر بختار الزيت على اي اساس؟ يعني قدامي برميلين مثلا 37 ولا 68، اختار انهي زيت؟ يعني هو حضرتك هتختار الزيت على حسب الدايرة اللي عندك، بمعنى انه لو الدايرة والله شغالة في وسط حار جدا او في منطقة مرتفعة الحرارة، فانت في الحالة دي عايز زيت لزوجته تبقى عالية، علشان لما الحرارة تزيد مع التشغيل هو كمان هتزيد درجة الحرارة بتاعته فما يحلش يبقى ماسك. فيبقى الافضل ان انا استخدم زيت 68. اما لو منطقة باردة في طول وقت السنة والجو معقول بستخدم 37 مفيش مشكلة، او 46 برضو مفيش مشكلة. طب يعني ما ينفعش في زيوت اكتر من؟ لا، في زيوت اللزوجة بتاعتها اكتر من كده، بس دي حضرتك بتشتغل في الجير بوكسات، ما بتشتغلش في الزيوت الهيدروليكية، عشان طبعا هتسبب لوسس كبيرة وباور عالية قوي مطلوبة عشان تحرك الزيت، لانه كده المضخة هتضطر تبذل مجهود كبير عشان تقدر تسحب الزيت وعشان تقدر تضخه برضو الى كل الاجزاء الداخلية بتاعة المنظومة. صحيح بالحق، كويس انك فكرتني بالموضوع ده. هو ممكن ينفع نشتغل بمية بدل الزيت؟ والله حضرتك ممكن. هو اصلا الدوائر الهيدروليك لما بدأت كانت بتشتغل بالمية، يعني هو كان الأساس فيه، ما كانش لسه البترول اكتشف. بس هنا بعض العقبات يعني اللي هتقابلنا. حضرتك عارف ان اللزوجة بتاعت الزيت أعلى من اللزوجة بتاعت المية، أيوة استنى، اللزوجة بتاعت الزيت أعلى ولا قصدك كثافة الزيت أقل؟ عشان كده الزيت بيطلع فوق المية. طبعا خلي بالك لأن الاتنين واحد، فمش دي عكس دي عشان ما تتلخبطش او ما يلخبطكش يعني. فهيبقى الزيت هو اللي طافي على المية لان كثافته قليلة. اما الزيت لو انت سبته هو والمية ينزلوا مع بعض من كوباية واحدة هتلاقي المية تنزل بسرعة، فبالتالي اللزوجة بتاعت المية هتبقى عشان قليلة فهتتسرب من الخلوصات الدقيقة جوه المضخات جوه السبول بتاع الصمامات، وبالتالي هتعمل مشاكل.
دي جزئية من ناحية التشغيل او الاوبريشن. عندك مشكلة تانية انه مع ارتفاع درجات الحرارة في التشغيل والدايرة ممكن المية ترتفع درجة حرارتها فيحصل لها تبخر، ممكن يحصل لها تجمد عند درجات حرارة منخفضة، ممكن يحصل لها ان الاملاح بتاعة المية نفسها ممكن تترسب وتتفاعل مع الاجزاء فتعمل صدى ورست والكلام من ده، فتسبب مشاكل في دائرة الهيدروليك. اما لو في ضرورة تدعو الى انك انت تستخدم بقى مضطر المية لأجزاء معينة أو لتشغيل معين، ففي الحالة دي بيضاف عليه بعض الإضافات زي البروبلين جلايكول. ده بيخلي المية يبقى لها نسبة لزوجة مرتفعة شوية عن اللزوجة بتاعتها. تاني حاجة بيديها ارتفاع في درجة الغليان بتاعتها فيبعدها شوية عن 100 ويبعدها شوية عن صفر التجمد، يبقى يحسن شوية بعض الخصائص بتاعة المية اللي هتشتغل في الدوائر. طيب عظيم جدا يا باشمهندس، إجابة تمام. يتبقى سؤال اللي هو ماذا لو أنا بشتغل في دائرة ما وبعدين فوجئت ان عندي جزء كده انا مش عارفه اعمل ايه او اتصرف ازاي؟ هو الطبيعي يعني اذا كان حضرتك مش عارفه فمش معقول انا كمان هعرفه يعني. طبعا هو مش بيسألك كده عشان يعني عايز يعرف انت هتعرف تجاوب ولا لا، هو عايز يعرف انت هتتصرف ازاي. مش ليه رسمة ستاندر هدخل بيها على حاجة اسمها الايزو 1219 وده اللي بيوصف معظم اجزاء الهيدروليكية والنيوماتيك، فأبدأ أقارن الجزء ده بالجزء اللي أنا شايفه قريب ليه وهعرف منه أكوردنج ليه الأيزو اسمه إيه، ومن خلال معرفتي الاسم أقدر أدخل بيه على النت أدور بقى أو أقرأ أو أشوف له فيديوهات إزاي بيشتغل، وبكده يبقى عرفنا الجزء ده وظيفته إيه. طبعا كده يعني أقدر أقول برافو عليك، أنت إنسان شاطر 100. طبعا ده عشان أنا اللي بسأل نفسي وبجاوب، فمش معقولة يعني أقول على نفسي وحش يعني. وبرضه في نقطة مهمة قوي، أي سؤال لازم يسأله لك المهندس تجاوب عليه، بمعنى إنك يبقى فيه رياكشن. ما تقولش مش عارف معرفش، ما تسكتش كده. السكوت ده يديله إيحاء انك انت مش عارف تفكر حتى ازاي، مش عارف هتتصرف ازاي، مش عارف هتروح فين، تسأل مين. قول هعمل اي حاجة في اطار ان انا اوصل للمعلومة حتى لو انت مش عارفها. مش بقولك كده معناها يعني اهبد اي حاجة، قول لبس اي موضوع في اي حاجة، لا، وإلا هتتقلب الموضوع للعكس خالص، هيتفهم انك انت عكاك. القصد في الموضوع انك ازاي تتصرف، لانه هتلاقي مشاكل ما انتش عارفها ولا الناس عارفينها ولا اللي معاك عارفينها، فهتقعدوا تفكروا. فلو كل حاجة بقى هتقابلك هتقعد تخاف منها او تتخض منها، هيبقى ده موقفك ضعيف بغض النظر عن حتى لو انت جاوبتها، حتى لو انت كنت دارسها او عارفها. هي بيبقى فيه قياسات تانية الناس بيقيسوا بيها ازاي رد فعلك. لو جاب لك مثلا ممكن يجيب لك دايرة كبيرة قوي معقدة قوي وشكلها ضخم، يبقى انت في الحالة دي برضو ما تخافش، تكون راسي تفصصها، تقول والله الدايرة دي بتتكون اول حاجة عينك تيجي عليها كده عشان ما تتوهش فيها، عينك على المضخة الديزل انجن او الموتور اذا كان كهرباء، تبدأ منها تمشي بقى. ده الكنترول فالف، ده الاكتويتور، ده المواتير، ده السلندرات، ده كذا ده كذا، فتبدأ يعني تلاقي نفسك لميت الدايرة بس كده. وده مش مطلوب من حضرتك في المقابلة أكتر من كده. إذا مريت بموقف غريب بالنسبة لك في مقابلة من المقابلات قول لنا عليها، ممكن نكتبها في الكومنتات بحيث ان برضو الزملاء كلهم يستفيدوا من هذه النقطة. وفي الاخر لو استفدت من الحلقة ديت يبقى دعينا دعوتين ينفعونا في اخرتنا كده، واشوفكم على خير في الحلقة اللي جاية. السلام عليكم.